ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فهو المهتد ومن يدلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وله الملك ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله ونبيه وصفيه وحبيبه بلغ الرساله وأبدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الجمة وجاهد في سبيل الله حتى آتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك سيدي يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا رحيم رحمه للعالمين